السلام عليكم طلاب. اليوم راح نشرح موضوع البيست اللي هو يخص محاضرات الكورس الثاني. البيستس يعني معناها العجائن. البيستس most of pastes different from ointment in content large amount of finely powder solids about 50%. therefore there are often very stiff. يعني يقصد بأنه فرقها عن الأوينتمنت. البيستس يعني فرق عن الأوينتمنت أنه شنو تحتوي على كمية كبيرة من الفاينل باودر، لذلك تكون مور ستيف يعني أكثر نعومة من الأوينتمنت. الأوينتمنت يصير شوية يعني شلون الدهني أكثر، بينما البيستس لا. أنتم أكيد شايفين المعاجين ومع الأسنان وتعرفوها. البيستس adherence well formed thick coat of protected and heal inflamed and minimized the damage done by scratching it. Itching condition such as chronic eczema. يعني يقصد به انه لما تخليه على السكين تسوي طبقة، هاي الطبقة نستخدمها للهيلينج انفلاميتد على مود اذا مثل عنده حرق او فشي، تقلل الدامج دون اللي خلال الدمج اللي يصير بالسكين باي سكراتشنج. يعني لما واحد مثلا الجلد مالته يحكه او محروق يبقى شلون اللي يحك بي condition such as chronic eczema، مثل الكرونيك eczema اللي هي يعني هي دمج بالسكين وظلت الإنسان يحكي بيها. زين. their bases are usually one of the following. عندنا ذن البيسز اللي هن القواعد اللي مال البيسز. هاي هيدرو كربون بيس. مثال عليها كتجربة زنك أوكسايد بيست اللي هي معاجين الزنك أوكسايد بيست ستارش مكوناته سوفت بارافين. الميت هو 25 24 ملغرام كل وحدة، و50 هو السوفت بارافين. طبعا هو نعرف احنا نفس ما بالاوينتمنت نسوي مجموع الحجوم زين ونقسمه على المت على المجموع الحجوم اللي هو يصير الكوانتم sufficient. شلون نحضرها؟ prepare by mixing required weight of powders in warmed beakers. يعني شنو؟ نخلي الباودر بيكر دافي containing of melting paste. احنا دائما نعرف البيست اللي نخليها اعتمادا على الملتينج بوينت مالتها، فنخليها على بيكر دافي مثل بالواتر باث، وبعدين نضيف فوقها الباودر ودور ساور تراتشوريشن بالبسر. زين. الوصفة الثانية اللي هي ليزر زنك بيستس بريتش فارماكوبيا. RX سلسليك أسيد 2 جرام، زنك أوكسايد بيستس اللي 98 جرام العفو، الميت 25 جرام. نجي عندنا السلسليك أسيد يسوي كيراتولايتيك إلى كيراتولايتيك إفكت. ذني ماته الفوائد أنتي فانجل and antimicrobial properties. زين. ذني كل الفوائد السلسليك أسيد. It's also enhance precontinuous absorption corticosteroid. من تخلي وايد كورتيكوستيرويد يخلي يزيد من الامتصاصية مال المستحضر. In this concentration such as used in treatment of hyperkeratolytic scaling skin condition. بهاي الحالة إذا مثلا خلينا السلسليك أسيد والكورتيكوستيرويد، بهاي الحالة راح نستخدم العلاج الهايبركيراتولايتيك سكيل كونديشن، مثل من الدندروف القشرة،
osis, ichthyosis and psoriasis. ذني السورياس هي هماتين يصير بالشعر، يصير منطقة فارغة بالشعر، ويستخدم أو أغلب يعني الوصفات مرات تجي للصيدلية بيها إنه كورتيكوستيرويد ويا ساليسيليك أسيد. زين، بيتا ميثازون يستخدمون هماتين هاي القطرات. It's often used in conjunction with other agent. شنو نستخدم ويا مواد ثانية، مثل ما نحط ويا السلفر، الكولتار، الريزورسينول and benzoic acid. الساليسيليك acid is mild irritant and may cause irritant dermatitis. الساليسيليك acid عادة من تخلي على الهيلينج سكين، الجزء يعني السكين اللي ما بيه شيء راح يسوي irritant effect. زين، وبالتالي إذا تبغى تستخدمه يسوي dermatitis، التهاب الجلد، إذا تخليه على مكان الجلد اللي هو أصلا ما بيه شيء. زين، نجي البيسز الثاني، ماتر ميزيبل بيس. ماتر ميزيبل بيس مثال عليها ريزورسينول، ليزر ريزورسينول بيس. انتبهوا اكو ليزر هنا واكو ليزر فوق، هاي ليزر ريزورسينول، ديك ليزر زنك بيس. هنا ليزر ريزورسينول بيس ار اكس اللي هي الوصفة ريزورسينول سلفر زنك اوكسايد emulsifying agent emulsifying ointment يعني ointment يخلوه على مود يساعد على عملية المزج والاستحلاب. وهذا هماتنا جرام، كلهن بالجرام، انتبهوا للوحدات. المولتينج المت مالتهن 10 جرام. ملاحظة emulsifying ointment is beeswax and vaseline، يعني هنا اللي راح نستخدم الوصفة اللي هو beeswax والفازلين اللي راح استخدم كemulsifying agent. زين، نجي هنا الريزورسينول is mild irritant and hence may induce skin sensitization. الريزورسينول بطبيعته شنو يكون irritant شلون الساليسيليك أسيد، زين، ويسوي skin sensitization تحسس للسكن. السلفر is keratolytic and mild antiseptic. شنو هو شلون إذا قلنا الساليسيليك أسيد keratolytic and mild antiseptic وإلى تأثير مطهر. It's important ingredient in lotion and ointment، لذلك السلفر هو مادة مهمة باللوشن والأوينتمنت. ليش؟ لأنه تأثير الانتسبتيك and keratolytic effect. In the treatment of acne، ذني تخلي استخدام الوصفة كلها treatment of acne ودندروف والسكابيز والسورياسيس. البريسبتيتد سلفر، هذا الراسب مال السلفر يستخدم للسورياسيس. نيجي عندنا النوع الثالث من البيسز، الماتر soluble bases، مثل الوصفة مغنيسيوم سلفر بيسز. مثال عليها مغنيسيوم سلفر 45% تركيزه، فينول in glycerol solution. Prepare by mixing required weight of powders in beaker containing the paste and trituration. نفس الشيء، هم مغنيسيوم نوزنه ونضيفه بالبيكر اللي بيه البيسز مثل الجليسرول أو فينول. زين، المغنيسيوم سلفر paste has been used agent for damage dehydration boil. هاي مال حبة بغداد drown boil and carbon kills يعني شلون التصبغات. زين، نجي عندنا cleansing tooth paste.
إذني محاضرة يعني تنظيف. كالسيوم كربونات، جليسرين، تراجاكانت، بيبرمنت أويل، سكرين، صوديوم. ذني مال طبعا هنا ذني معاجين أسنان. كل واحدة مكوناتها. The toothpaste may containing the following ingredients. هاي مكونات. انتبهوا من أقول لك cleansing toothpaste component or formation زين أو formulation، أريد مكونات الوصفة. بحال أقول لك toothpaste containing on the following ingredient. الingredient مال toothpaste الأساس. أكو مكونات اللي تتحضر من عتها، وأكو يعني الانجريدينت مال التوث، يعني استخدام كل مادة بشكل عام. زين، اللي جوا بشكل عام، اللي فوق بشكل خاص. نجي عندنا الأول واحدة أبرسيف يعني معناها اللي شلون هسه نعرفها. are solid material whose function are the removal of debris and residual strain form of the teeth. يعني المواد شلون البقايا التصبغات اللي باقية بالأسنان، والدبرز يعني شلون ذني شي يسموهن شلون البقع السوداء التسوس الشي اللي باقي. زين، والتصبغات اللي صيرن بالصفر بالجلد، العفو بالأسنان. The polishing of the tooth surface. So polishing هذا أول شي remove، ثاني شي polishing of the tooth surface. زين. The most widely used abrasive is calcium carbonate. اللي نستخدمه أكثر شيوعا هو الكالسيوم كربونات. زين، عندنا surface active detergents such as sodium lauryl sulfate. هاي المادة اللي نستخدمها surface active agent. هذني detergent المنظفات اللي على السطح. زين، هذا من ضمن الوصفة، يعني بالوصفة تلقاهن. يعني مثل لما تلقى صوديوم لورال سولفيت تعرف انه هو سيرفيس اكتيف ايجنت بالدرج بالوصفة بالورسكريبشن. humectants in order to prepare the toothpaste abrasive are mixed with liquid phase which include the humectant. زين، احنا من نريد نسوي فنحط الابرسيف يا من نمزجها ويا الهيومكتنت. The function of a humectant is to retain the moisture when the paste is exposed to the air. شنو وظيفة الهيومكتنت؟ من تتيبس البيس شي يسوي هو يرجع الرطوبة إلها. زين، عندما تتعرض للهواء. This prevent the paste from hardening، وبالتالي انه تمنعها من التصلب. شنو الهيومكتنت اللي نستخدمه؟ جليسرول، سوربيتول، propylene glycol are the most common humectant utilized in the toothpastes. هو أكثر شيء أكثر شيوعا نستخدمين بالtoothpastes. نجي البايندر to prevent. البايندر يعني اللي روابط، اللي يربطن المواد بيناتهن. to prevent the separation of the liquid phase binder is added. البايندرات اللي راح نضيفن شنو الوظيفة مالته؟ انه يمنع الليكويد فيس، يعني انفصال عن الليكويد فيس، السوليد فيس عن الليكويد فيس. شنو اللي راح نضيفن؟ مثل الستارش،